نبداو بالماتش تاع اليوم، مهمة برشا. طبعا مهمة برشا، خاطر باش نبداو مرحلة نتاع الاياب، donc هذا ال premier match نتاع عندها قيمتها، match à domicile عندنا احنا ضد adversaire محترم اللي هو قدامنا، donc il fallait gagner، فماش coûte que coûte، il fallait gagner، لازم نربحوا. فما زوج متعادلين جدد لعبوا اليوم، نحكيو على فيليب ونحكيو على وجه الساحل، ايش قالوا في ال prestation تاعهم؟ Bon، les temps de jeu اللي خذاو ما همش خارقين العاده، لكن احنا من وقت ولينا 3، c'est normal باش on va les injecter بشوية بشوية باش ياخذوا ثقه، c'est tout à fait normal، ما نشكوش في ال potentiel نتاعهم. Donc 3-1 pratiquement على ال score، on a besoin de fraîcheur، donc دخلناهم ما لقينا حتى اشكال، surtout فيليب وقت اللي دخلناه pour fixer l'axe، خاطر نعرفوا مستير مسكره يلزم نحلوها من الجنب، كي صابر خرج على الجنب donc ولينا اكثر efficacité. Coach، الشوط الاول كان صعيب شوية vu اللي تقبل هدف ضد مجرى اللعب. La seule occasion جات من balle arrêtée ماركيو هذيك الكره، وحنا on a raté ثم but يظل تنحى، ما نعرفش صحيح مش صحيح، لكن لو وقت تخلق اربع خمسة فرص وما سجلش تخاف، c'est normal تخاف. هذا اللي عملناه مع الاولاد، ان sur le plan mental faut tenir bon ونلعبوا avec le même schéma وما ندخلوش بعضنا تولي précipitation، وهذاك اللي صار، صبرنا وعرفنا نخدموا، heureusement l'égalisation جات فيسع ومن بعد les choses se sont enchaînées، وحتى في ال rythme معناتها on a gardé un bon rythme de jeu، معناتها كان نجم يكون حتى score اكبر. اليوم صراحة volume de jeu كبير، خاصة مع عوده البطولة اللي كانت متوقفه للنادي الافريقي. خدمنا خاطر احنا on a travaillé 10 jours مش لعب، معناتها on a travaillé un stage في جربه اللي نفعنا برشا وشرجينا مليح، donc on s'attendait باش الاولاد يرجعوا احسن sur le plan physique. C'est la trêve اللي جاتنا، la petite préparation اللي عملناها عاونتنا برشا، خاطر وقت اللي خذيت انا الفريق كان à plat معناتها sur le plan physique. Maintenant رجعنا الخدمة لازم تخدم، لقينا الوقت باش نخدموها، donc tout à fait normal باش l'équipe ترجع احسن على الاقل sur le plan physique، وقت اللي sur le plan physique يبدا حاضر اللاعب كل شيء يتبع، كل شيء يتبع. الورقة الحمراء زاد عاونت شوية اليوم. Certainement. في وقتها في بداية الشوط الثاني. Certainement عاونتنا شويه، هذيك الكره عاونتنا شويه، ولكن عرفنا نستغلوها كيف كيف، عرفنا نستغلوها ضد adversaire محترم جدا كيما المستير. On fait cette prestation حتى وقت اللي هما 11 في ال première mi-temps، on a développé quand même un jeu معناتها à terre، اللعب نتاع ال club، معناتها هذاك هو اللي باهي، هذاك هو اللي باهي. شكرا سي كمال، شكرا.